السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل اي حاجة نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونخش على الفيديو القمر بتاعنا. وكل سنة وانتم طيبين. وبنعمل النهاردة عاشورة. طب بتعمليها ازاي يا شيف؟ تعالوا اقول لكم على التركات والاسرار، واخر تركة هعملها معاكم هتودي العاشورة في حتة تانية خالص. كل سنة وانتم طيبين وخشوا معايا الفيديو. هنا معانا القمح المبشور او المقشور. بصوا انا غسلاه كذا مره ومغيره ميته وهشطفه كمان شطفه. انا هنا كنت نقعاه حوالي 4 أو 5 ساعات، وزي ما انتم شايفين نفش كده. دلوقتي بقى هشطفه شطفه اخيره وهحطه على النار وهوريكم دلوقتي هعمل ايه. ولعت عليه كده زي ما انتم شايفين. هسيبه حوالي نص ساعه تستوي خالص كده الحبايه معايا، وبعد كده اوريكم الخطوه اللي بعدها. بصوا بقى ايه هنا، بصوا نفشت كده زي ما انتم شايفين. تمام، احنا هنا جبنا نص كيلو من البليله، حطيناه نقعناه حوالي 4 أو 5 ساعات تنقعيه. مهم جدا انك تغسليه كويس جدا قبل النقع، وبعد كده بنحطه على النار وبيستوي تماما كده زي ما انتم شايفين. تمام، بصوا بقى انا هعمل ايه دلوقتي. انا هاخد بس جزء كده منه عندي كده ببوله، مش كله، انا هاخد يعني ربع الكميه كده، مش كتير. تمام كده، وهبتدي اضربهم نص ضربه كده بس كده بالهاند بلندر. ما عندكيش هاند بلندر ممكن تعمليه في الخلاط. بصوا ضربتين بس كده، وهنزل بيهم هنا تاني. تمام، مش عايزه اكتر من كده. بس معايا هنا كيلو لبن مغلي، ده قشطه بتاعته يعني اللي نزلت دي كده لبن بالقشطه. تمام، ونقلب كده لحد ما القوام يتقل معانا. طب ازاي القوام يتقل معانا؟ تعالى اقول لكم دلوقتي هنعمل ايه. اول حاجه هنجيب هنا معايا كوبايه من السكر، ولو حسيت ان انا عايزه سكر تاني هحط سكر تاني. ممكن نحط نص كوبايه تاني من السكر. طبعا السكر ده على حسب الرغبه. تمام، هنا كوبايه لبن، اللبن ساقع. تمام، احط عليها فانيليا، معايا هنا نشا، معلقتين كده من النشا، معلقتين كبار. معايا معلقتين هنا من اللبن البودر، ومعانا هنا معلقتين من الكريم شانتيه. برضو لو ما عندكيش ممكن تستغني عنه عادي. تمام، برضو هنديهم بقى ضربه كده. تمام كده، ابتدي بقى كل الحاجات اللي احنا خلطناها دي مع بعض كده ننزل كده بالتدريج ونقلب. تمام، استنوا بقى كده ايه، استغنى عن دي خالص وننزل كده بس. ابدا بقى اقلب فيه كده واسيبه لحد ما يبتدي يطلع وقيع كده، ويبقى كده خلاص معانا احلى عاشوره ممكن ناكلها مع بعض. اقول لكم على السر اللي هيودي العاشوره دي في حته تانية. تعالوا، شايفين ده ايه؟ دي قرفه. القرفه دي حوالي طرف بس المعلقه كده قرفه، يا دوب بس تدي ريحه بس للعاشوره. معانا قول معلقه مثلا من اللبن، معلقه واحده، ونقلبها كويس قوي. احنا لسه طبعا العاشوره بتاعتنا لسه ما غليتش. تمام، ثانيه واحده.
وانزل بيها كده على العاشوره بتاعتنا. عايزه اقول لكم الطعم والريحه هيبقوا حكايه. عايزه تحطيها من في الاول تمام، مش عايزه تحطيها براحتك. بصوا بصوا، عايزه اقول لكم يعني بسم الله ما شاء الله على الريحه. تمام، اللي مش حابب الريحه ما يحط القرفه ما يحطش. تمام، بصوا بصوا بصوا، هتبتدي بقى تطلع الفقاقيع بتاعتها كده كده، يبقى معايا النشا. بصوا اهي، طالما بتطلع فقاقيع كده يبقى كده معايا النشا استوت تماما. وهنبتدي بقى دلوقتي كده العاشوره جاهزه معانا، نغرفها معانا في الاطباق او في كوبايات زي ما انت عايزه، ونقدمها بطريقه شيك وجميله. بصوا القوام، بصوا بصوا. يلا بقى نغرف كده مع بعض. الله، عايزه اقول لكم بصوا ريحه خطيره. زين بقى كده معانا بالمكسرات. تمام، انا مكسراها معايا زي ما انت عايزه. الله الله على الجمال. ومعايا زبيب. تمام، بس عندنا ناس ما بياكلش الزبيب. خلاص، ايه رايكم؟ احلى عاشوره. الله الله. خطيره. عايزه اقول لكم التركيبه بقى اللي اتعملت في الاخر دي وديتها في حته تانية. ان شاء الله تستنوني فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.